السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتتبعين الغاليين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم غنشارك معكم واحد الخريجة اللي غندوزها في البحر ان شاء الله بحول الله تعالى. ودائما هذه هي العادات ديالنا ملي تنجيو للبحر حتى بعيد منا خصنا نجيبو معنا فطورنا، نشارك معكم حتى الفطور. وهذا البحر هذا اللي لقيته خاوي، كيكون خاوي غير العائله وصافي، ما عمرش بزاف. الرجال راه مشاو لهيه في ديك البلاصه، شنو سميتها؟ تيقولوا لها الشنقير، كيكون فيها البوزروق. ايوا مع تيكونوا الناس ما تيمشيو يقلعوا البوزروق كيجيو الصباح باكري. ايوا تما قال لك مشاو يجيبوا حتى بلاتي ونوريكم شنو غيجيبوا. الا جابوا شي حاجه غنوريكم جاو، ما جابوش لا غيجيبوا ديك البلاصه كيكون فيها انا اول مره كنجي لهاد البحر، انا ما كنتش عارفه. اختي اللي جابتني لي، انا كنمشي لواحد اخر لهنا قالت لي هذا خاوي يا اختي. انا طلبت على بحر خاوي ما فيش الناس، وعطاني الله بحر خاوي بحال في المغرب. خاوي ما فيش الناس بزاف. ايوا كبي لينا القهوه خليها تبرد. مع القهوه انت اللي دايره دابا، قولي لي شنو هذه؟ قهوه انا كنديرها مسوسه، تزيد السكر، انا تنشرب المسوس. معايا الدراري دوقي خوي لينا بعدا. هانتو الكيكه لاله غادي نصايبها اختي، وتا هذا مصايبه اختي، انا جايبه غير قهوه. ايوا الفريميجات ديالنا، الشير ديال اختي تا هو زوين، غير بالسيمولينا بالدقيق الاصفر. شنو سميتو بالعربيه؟ عارفاش الدقيق الاصفر ماشي كامل. هادو الكيكات، وضروري مع بعاد ما تنفطروش في القهوه، ما كنفطروش في الدار وما كنفطروش في القهوه، حقاش كنخرجوا تقريبا مع 6 من الدار وتنوجدوا ما نفطروا، وما تنمشيوش للقهوه باش نفطروا ولا شي حاجه، كنجيبوا معنا فطورنا دائما. الرجال راه مشاو لهيه في ديك البلاصه، شنو سميتها؟ تيقولوا لها الشنقير، كيكون فيها البوزروق. ايوا مع تيكونوا الناس ما تيمشيو يقلعوا البوزروق كيجيو الصباح باكري. ايوا تما قال لك مشاو يجيبوا حتى بلاتي ونوريكم شنو غيجيبوا. الا جابوا شي حاجه غنوريكم جاو، ما جابوش لا غيجيبوا ديك البلاصه كيكون فيها انا اول مره كنجي لهاد البحر، انا ما كنتش عارفه. اختي اللي جابتني لي، انا كنمشي لواحد اخر لهنا قالت لي هذا خاوي. يا اختي انا طلبت على بحر خاوي ما فيش الناس، وعطاني الله بحر خاوي بحال في المغرب. المهم هذا هو اللي كوتسي اللي قلت لكم جابوه، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. قلت لكم ان شاء الله الا جابوا شي حاجه نوريوها لكم، ما جابوش راه ما كاين والو. ساعه ان شاء الله لقاو شي حاجه. درا كامل جابوا راجل اختي. تحيه للكازا والبرنوسي. تعالى مالك عرفتي، تعالى حصلتك. ما كيجينا شو الخير موجود. شوفوا اللي كوتسي تبارك الله ما شاء الله، درا كامل جابوا راجل اختي. معاه تا راجلي تا هو تعاونوا جابوا في ايطاليا ونعطيكم بوزروق، انتم جيو مرحبا. بوزروق هذه لي كوت. شوفوا ما شاء الله، راه عرض عليكم بعدا راجل اختي. جوز الطاليين باش يلاه ياكلوا بوزروق. غير زعما تحيه الناس برنوسي من البحر. والتحيه لكل متتبع من هو متبعني، وكنهديه حتى هو اللي كوتسي، حتى هو كنهديه ليه
بوزروق في المغرب ياك سامي. ها حنا كنطيبوه مع السوق مع لاصوص ديال المطيشه، ولا حتى كديروه غير مع الماء كيعطيكم هذاك البلول ديالو ولا ياك. ماما اش كنا كنديروه في الريستوران كنا كنديرو